3 days later. مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد. Alors اليوم باش نحكيو على كرهبة تتسمى من اهم الموديلات اللي قاعدين يتباعوا في سوقها الاصلي، واللي هي السوق الامريكي، الهوندا CR-V ولا CRV donc بالفرنسي، ال facelift. هذه ال version restylée، عملوا فيها quelques modifications. نحكيو على toutes les caractéristiques نتاعها من l'extérieur لل intérieur. باهي، بالنسبة ل l'essai routier اليوم في الفيديو هذايا مش باش تلقاوه، donc تتوفر الكرهبة en test drive، ان شاء الله نجربوها ونحكيو على les caractéristiques تاع ال motorisation وال comportement routier. كانك جديد في القناه، ما تنساش تعمل abonner لل chaîne YouTube، وكانك تحب تتبع toutes les nouveautés automobiles، تنساش تتبعنا sur notre page Facebook et Instagram، باش تلقى ال lien نتاعهم في ال description لوطا. توا نخليك مع introduction لل chaîne YouTube كانك جديد. Extérieur تاعها، خلينا نحكي شوية على الكرهبة. Donc الهوندا CR-V دي basée على اختها الصغيره، اكثر كرهبة ناجحة déjà عند هوندا زاده، واللي هي الهوندا سيفيك. Donc هذه الشاستي نتاعها نفسه نتاع الهوندا سيفيك. باهي، وال version اللي معنا اليوم، اللي جات لتونس واللي اول ما جات CR-V هي بيدها، donc هي ال version الامريكان. Donc ال version هذه هي نفسها اللي موجودة في امريكا، واللي تجيب motorisation 1.5. ال version اللي تجي دول الخليج واللي هي ال motorisation l'atmosphérique 2 لتر 4. باهي، هذه نجم نقولوا من اهم موديلات هوندا. علاش من اهم موديلات هوندا؟ على خاطر en 2016 صنفت هذه كاكثر كرهبة في ال compact SUV في ال catégorie نتاعها مبيعا في امريكا. D'ailleurs غادي يحبوها برشا العائلات الصغار وتتباع برشا اصلا، même حتى المنافسة قوية غادي، كرهبة تتباع برشا بالقدا بالقدا. Donc كانت هذه لمحه صغيرة على الكرهبة، تو نبداو نحكيو عليها من برا. باهي، من قدام كما قاعدين تشوفوا في ال facelift اللي صار الاخراني، donc ولا عندنا un feu LED chromage داير pare-chocs من هنا، نفس ال dessin منا نلقاو زاده منا. Donc لنا كان تلاحظوا من قدام نلقاو اللي look تاعها agressif، donc تحس الكرهبة كاللي كي متغشه كي من قدام، تحسها كاللي قاعدة تقول ses concurrentes يجيو ينافسوني، على خاطر بالرسمي حققت نجاح كبير الهوندا. واللي هي وتوا مادام ذكرنا ses concurrentes، donc نحكيو شكون هم les concurrentes تاع الكرهبة دي. شو بالنسبة لي انا اكثر كرهبة منافسه للكرهبة دي في ses concurrentes واللي هي التويوتا RAV4. Donc التويوتا RAV4 تنافسها بالقدا بالقدا السكودا كودياك، عندك البيجو 5008، وعندك الشيفرولي ايكينوكس. باهي، من قدام كما قاعدين نشوفوا ال calandre يحمل l'identité نتاع هوندا، sachant que l'identité هذه تاع هوندا تبدلت، donc تبدلت وباش نراوها اكثر العام الجاي واللي من بعده. Déjà الموديل هذا باش يتبدل، donc ماشي هو صار له تو هذا اخر facelift ليه وماشي vers une nouvelle génération، هذه ال cinquième génération. باهي، كيما تشوفوا قاعدين تشوفوا ال calandre من قدام il est chromé، donc فما ال piano black من قدام باش يعطيها منظر باهي. انا عجبتني كيفاش عملوا تناسق ما بين ال piano black وال chromage، ما عملوش برشا chromage، ما عملوش برشا piano black، و avec ça خرج design هايل برشا. تو نتعداو للجناب تاع الكرهبة. على الجناب شنو نلقاو؟ اول حاجة نحكيو عليها واللي هي طول الكرهبة. طول الكرهبة بالضبط بالضبط 4 متر 59، 4 متر 59، واللي هي المنافسة نتاعها تويوتا RAV4 4 متر 60. L'empattement نتاعها، قاعدة العجلات، واللي هي المسافة من هنا حتى كشي لهنا الغادي من غادي، هذيك اسمه l'empattement، قاعدة العجلات، واللي هي 2 متر 66. باهي، على الجنب نلقاو ال rétroviseur كيفاش جاي، ال forme نتاعو كبيره، donc clignotant كيفاش intégré. حاجة عجبتني، ما خرجوش لبرا، شفت كيف ما خرجوش لبرا، intégré عبارة في وسط، هو في وسط ال rétroviseur. باهي، les jantes en aluminium كيما قاعدين نشوفوا فيها par 18 pouces. لهنا ما نلقاوش برشا chromage، juste baguette لنا chromée، ولهنا chromage داير الشبابك نتاع الكرهبة. ال version اللي عندنا اليوم اللي هي 5 places، 7 places حسب ما ريت ماهيش موجودة في تونس. Donc ال poignée donc main libre، l'accès main libre. هو presque بالنسبة للجنب نتاع الكرهبة، نشوفوا كيفاش حتى لنا كيفاش عاملين هذوما باش يحميوا على الغبرة باش تدخل وعلى الوسخ باش تدخل الكرهبة. نفس الحكاية نلقاوها من تالي من غادي. Donc بالطبيعة quatre freins disques، هذه حاجة عاديه. شوفوا لهنا كيفاش مغلفينها. شفت لهنا كيفاش يركزوا على les détails، ساعات يركزوا على des détails، ساعات mais constructeurs اخرين ما يلوجوش عليهم برشا. donc لهنا عاملين هذه باش يحسنوا في العزل تاع الكرهبة. باهي، توا قدام معنا، خلينا نحكيو على ال partie التالانيه تاع الكرهبة ومن بعد نتعداو نحكيو على l'intérieur نتاعها. donc لهنا من تالي كيما قاعدين تشوفوا ال forme تاع الاضواء محلاها. تشوفوا من هنا كيفاش عامل لكم، هنا كيفاش داخله، عجبتني على الاخر. donc ال clignotant نتاعها جاي بالطول، كيفاش عامله من هنا حرف L ومن هنا حرف L. ال forme تاع الضوء ذي en fait تلقاوها برشا في الكراهب familiales اصلا، حتى نتفكر ريتها في سوزوكي ارتيغا، في les فولفو، فولفو نتاع قبل زاد نوريك حتى تصور، حتى توا فولفو مازالت تعمل فيها ال forme هذه، تحط برشا في الكراهب ال familiales، sachant que الكرهبة هذه في امريكا هي تبيع، خاطر هي سوقها الاصلي وسوقها اللي ناجحة فيه هي امريكا اكثر من انه تكون افريقيا. ماهيش في امريكا غادي ما يسميهاش familiale، لك الحاجة اللي ياخذوها العائله، non. شفت الكرهبة هذه في امريكا donc ياخذوا فيها العائلات الصغار، donc يبدا عندهم 4 personnes au maximum، يبداو زوج صغيرات، خاطر غادي كي باش ياخذوا كرهبة كبيرة ما يحكيوش على الكراهب هذوما، ما يغزروا لهمش اصلا، يحكيو على لينكولن نافيجيتور ولا كاديلاك اسكالات والا حتى فورد اكسبيديشن. donc غادي العائلات الصغار هما اللي ياخذوهم الكراهب هذوما. donc في الوسط نلقاو chromage، على جنب نلقاو ال chromage وفي وسط فما ال logo، troisième feu de stop bien sûr، ماهيش حاجة option ولا كي. VTEC، هذه التقنية تاع ال motorisation واللي هي VTEC turbo bien sûr و all wheel drive، donc دفع رباعي. عجبني كي جابوه دفع رباعي مش ال front wheel drive، دفع الامامي. من هنا عندنا radar arrière وال radar avant والكاميرا تنوريه لكم من الداخل. donc هذا هو presque بالنسبة لل extérieur نتاع الكرهبة. باهي، اما قبل ما نتعداو لل intérieur تاعها حبيت نوريكم حاجات من اللي تزادوا في ال restylage، واللي هما حاجات عجبوني على الاخر الحقيقه، personnellement انا عجبوني على الاخر، واللي هي حاجتين تزادوا منها، واللي هي l'ouverture تاع ال malle ولات فيها فازة جديدة باش نوريها لكم شوية اخر، وال démarrage ولا فيها démarrage à distance. donc هذه الفازة الجديدة اللي صارت في ال restylage، انه l'ouverture تاع ال coffre ولات à distance، il suffit تعدي ساقيك اللوطه. يقول قايل علاش عملوها الحكاية ذي، زادوها l'option ذي؟ يقول لك هو مثلا مشى بالكرهبة لل supermarché وعنده قضيه، donc باش في عوض ما يقعد يهبط القضية وكل، donc juste يعدي ساقيه، بالطبيعة باش يكون المفتاح في جيبه، juste يعدي ساقيه تحت الكرهبة، المفتاح لازم يكون في جيبك ولا في يديك كيفي انا هكا، ويتحل ال coffre تاعها. و bien sûr الحاجة زاده اللي باهيه اكثر انه حتى في التهبيط il suffit تنزل على الفلسه هذه، وفيه زاده فازة اخرى انك تنجم تتحكم في العلو اللي يوصل له، خاطر علاش زاد عملوها الحكاية دي؟ يقول لك ينجم زاد الجراج نتاع دارو اللي باش ياخذها و كان يتحل ال malle حتى لهوني باش يتمس، donc هذا خاطر الحد الاقصى نتاعو، donc تنجم انت تتحكم في العلو نتاع ال coffre اللي يوصل له à partir من ال bouton هذايا. باهي، نتعداو لل intérieur نشوفوا كيفاش كل شيء مغلف. donc بالرسمي عجبوني كيفاش ركزوا على les détails الصغار، donc كل شيء مغلف، même حتى منا لهنا مغلفوها غادي، ما خلاو حتى شيء. لنا عندنا ال planche هذه، planche تاع الوحده، تنجم تتحكم فيها، donc ماهيش immobile، donc تنجمها رجعها حتى شي الغادي ولا نجم نجبدها. donc احنا تو نرجعوها خاطر نحكيو على ال roue de secours. باهي، نجيو لهنا شوية نلقاو ال volume تاعو يوصل حتى شي 589 لتر هكا، اما اذا عملت هكا وهكا، استناو تو يهبط هذاك في عقله، يولي وقتها ال volume تاع ال coffre يفوت 2000 لتر، وقتها عبارة عندك partenaire قاعد تحط عليها في السلعه، اما الحقيقة ما تسحقش كرهبة، معناتها ماهيش تاع واحد تمرمد فيها باش تمرمدها ولا حكايه، كرهبة الحقيقة هايلة برشا. باهي، قلنا ال volume هذايا 589 لتر، نهزو هذه قبل ما نحكيو على هذه، كي نعملو هكا كي يهبط يجي نشوف من هنا ال plancher plat. باهي، يقول قايل كيفاش خدموها plancher plat؟ en fait كي تهبط ال banquette من غادي من اللوطه تقدم شوية، donc كي تقدم شوية الفراغ اللي كان باش يبقى هذاك ما عادش يبقى، donc باش تولي plancher plat، حتى كان حطيت كي parasol ولا حكاية تتحط لك امورك واضحة. هذوما les tapis نتاع الكرهبة بالطبيعة يعطيهم لك كي تشري الكرهبة. باهي، شوفوا حتى لهنا، شوفوا التركيز على les détails، حتى لهنا غلفه، معناتها vraiment هذه اكثر حاجة، اكثر نقاط قوة نتاع الكرهبة. باهي، لهنا حتى لهنا شوف رسمي يابسة بالكدا وتنجم حتى تقلبها هذه. باهي، لهنا ال roue de secours نتاعها نفس ال jante، bon باهيه وخايبه، باهيه على خاطر هكا حتى كان بدلت ال roue de secours ما تبانش اللي هي roue de secours، وخايبه باش تولي تبخل انك باش تشري عجله اخرى ولا باش تصلح العجلة الاخرى، و surtout اللي يحطوا لك فيها ال jante الومنيوم تولي تنسى اللي هي اصلا roue de secours. لهنا شوفوا كيفاش حطوا لك الحيوط هذوما، الحيوط هذوما شفت كسترون بلاستيك خاطر راهو خفيف، donc الحيوط هذوما كيفاش تحط انت un rangement باش ما يطيحش على ال roue de secours. شوفوا حتى لنا vraiment معناتها اكثر حاجة عجبتني في الكرهبة التركيز على les détails الصغار. donc لنا شوف كيف حتى هذه غلفه، donc لنا بالطبيعة الكريك ما يخص ال roue de secours. نتاع الكرهبة. Bien sûr مالها كبير وعارفين هو باش يوصل فوق ل 2000 لتر، donc عندك deux plafonniers، plafonnier منا و plafonnier منا، mais ما ركزوش برشا مع ال design نتاعهم. Donc باش نسكروا ال malle، tout simplement تنزل على الفلسه هذه، يعمل لك ال sonorisation هذيك، يهبط في عقله زاد، خليه في عقله. هاي نتعداو من التلاني حتى لين يهبط. به، اول ما نطلعوا في الكرهبة شنو نلاحظوا؟ First impression، اول حاجة نلاحظوها واللي هي ال bois نتاع الكرهبة. فيها برشا bois من تالي، من قدام، في الشيرات الكل presque. وال bois هذا اللي قاعدين نشوفوا فيه لا بالطبيعة bois fake. Donc لنا نلقاو شو كيفاه لنا l'insert هنا، كيفاش محلاه، لونه هايل برشا، عجبني على الاخر، خارج مع ال bois ومع اللون الاكحل هذايا. Donc حتى لنا قاعدين نلاحظوا ما همش البلاستيك، ما خلوش البلاستيك اللي يتعبك، plastique moussé. منا نلقاو منا un tweeter هذا l'haut-parleur صغرون، وبالطبيعه مش tweeter هكا هو، معاه haut-parleur تحته بالضبط. لنا un rangement هايل برشا، يزازي دبوز، يزازي حتى un rangement واحد اخر. لهنا كان لاحظتوا شو كيف لهنا غلفوها ولهنا غلفوها، على حسب رايك بيقول لك الكرهبة دي نتاع خطوط. شو معناتها نتاع خطوط؟ على راي جماعة الخليج نتاع خطوط معناتها ينجم واحد يسافر بها 400 كيلومتر، 500 كيلومتر على بعضها. انت باش تحط يديك هكا، اذا حطيت يديك هكا وهذه بلاستيك، انا personnellement عملتها تعبتني على الاخر. Donc لنا غلفوا لك لنا وغلفوا لك لنا باش حتى كان انت خشين وحطيت يديك ولصقت هكا عادي على الاخر. Donc لنا نلقاو les aumônières باش تبيع، باش تحط كتاب ولا مجلة ولا حكايه. لان ال banquette هذه راهي تقدم كيما قلت لك انا، donc عملت ال banquette ما هي rabattable un tiers، deux tiers، donc انا هبطت هذه قدمت شويه. Donc حتى باش نوريك الفازة من هنا هاك، شفتها كيفاش؟ Donc هنا ركزوا معاها من هنا هكا هكا قدمت باش تعطيني ال plancher plat اللي حكيت لك عليه قبيلة بركه. باهي، بالطبيعة عندنا un accoudoir. حسب رايك علاش عملوا deux porte-gobelets ولا ال cup holders؟ علاش عملوهم بالطول؟ باهي، انا كان جاو عملوهم بالعرض، انا باش نحط يديا هكا، كان جاو عملوهم بالعرض مش نمس الكاس اللي حاطه. Donc يقول لك خليني نعطيه confort اكثر، نعمل له ديما بالطول باش هاكا يحط يديه ويحط ال gobelet نتاعو وما فما حتى مشكل ويقعد في confort. Donc لنا بالرسمي حاجة زاده اللي عجبتني على الاخر، شوفوا فيه من قبل نشكر في الكرهبة، الحقيقة هايلة برشا. اذا فما حاجة un inconvénient باش نحكيو عليه، donc ما بالطبيعة نحكيو عليه. باهي، حاجة اللي عجبتني على الاخر كيما قلت لك انهم حتى les passagers من تالي، رغم اللي الكرهبة راهو شو لازم نفهم، الكرهبة هذه ماهيش familiale بالنسبة لهوندا. هوندا عندها ما اكبر من هذه، عندها الهوندا بايلوت، وعندها الهوندا بالنسبة لل familiale بالرسمي sept places والجو هذا كله، عندها الهوندا اوديسي. اوديسي ما عندناش منهم هذوما في تونس bien sûr، ما تنوريك تصورهم تاخذ عليهم فكره، تنجم حتى تدخل تزيد تشوفهم. كما قلت لك شنو اللي عجبني انه كيفاش تلهاو بال partie التلانيه، donc ما تلفوهاش. حتى معناتها تو كيش نطلعوا من قدام تشوفوا حتى نفس les contre-portes من قدام، معناتها خاطر بالرسمي y a d'autres voitures، même حتى مش les concurrents تاع هذه، y a d'autres voitures يتلهي لك بالقدامين، يقول لك خلي يقعدوا هذوك مرتاحين، يجي التالي ويبلبز. الحقيقة لهنا حتى التالي عطاه نفس القيمة نتاع من قدام. الحق حتى القاعدة فيها هايلة على الاخر. خلينا نجربوا تراها البلاصة الوسطانيه. البلاصه الوسطانيه presque كيما البلايص اللي على الجنب، juste ان l'accoudoir نحسو دازني شوية لقدام. Donc هاك علاش نتصور البلاصة الوسطانيه تمشي vers طفل صغير هكايا خير. والحاجة زاد اللي عجبتني تو الكرهبة all wheel drive، ال tunnel ماهوش عالي برشا، donc عرفوا كيفاش يخدم، هذه حكاية mécanique tunnel. Donc باش توزيع القوة على من ال boîte vitesses لل différentiel وكل تنحكيو عليها اكثر كان لازم في les essais routiers. Donc حتى ال tunnel ماهوش طالع برشا. بالطبيعة on est en 2021، donc bien sûr لازمنا نلقاو، ماهيش option، deux aérateurs على الاقل. كان جات اكبر من هكا نتصور في الاوديسي تلقاو deux aérateurs على جنب. ولا لهنا عندنا deux charge USB، ما همش fast charger اما اقوى من les chargeurs الاخرين. Donc 2.5 هما ال fast charger، في بالي 3.1 امبير، تشارجي بهم تليفونك ولا التابلت نتاعك. كيما قلت لك les aumônières، sièges en cuir perforé هذه في اللون هذا، بالطبيعة y a d'autres couleurs في ال sièges هذوما. طولت عليكم تو في التالين، هاي نحكيو على قدامي نتاع الكرهبة. قبل ما نتعداو نحكيو على l'intérieur من قدام وكل، خلينا نوريكم كيفاش تخدم الكرهبة وهذه الحاجات اللي تزادت في ال restylage نتاعها. به، il suffit توا نقعد نازل على ال bouton نتاع ال fermeture ثلاثة مرات، ومن بعد نقعد نازل على ال bouton هذه اللي محضر نتاع ال coffre، تخدم الكرهبة à distance. Donc باش نجربها توا معاكم. Donc الكرهبة كما تسمعوا فيها خدمت. به. هاكا توا شفتوا كيفاش خدمت الكرهبة à distance. هذه فازة زاده موجودة في الهوندا سيفيك. donc لازم à condition que البيبان الكل مسكرين، والكرهبة حتى كانت الكرهبة قبل مسكره، donc انت تخدمها تتحل وحد البيبان يتحلوا وحدهم. donc باهي، توا طلعنا في الكرهبة. ال volant كيما قاعدين تشوفوا فيه داير بيه ال cuir. donc عجنب نلقاو les boutons نتاع ال cruise control. لهني فما deux boutons ريتها انا كي عملت recherche على الكرهبة، ريت اللي فما ال lane assist، donc اللي هي assistance au maintien de ligne. كي انت تمشي على جنب، على انت في الكياس مستوي ومشيت على اليمين وعلى اليسار، الكرهبة تفيق وحدها وترجعك للكياس. donc كان تحب تلعب شوية الكرهبة تقول لك لا. هذه option ماهيش موجودة في الباهي. لهني على الجنب هذا شنو نلقاو؟ نلقاو les boutons نتاع l'autoradio اللي هو l'écran tactile هذايا، الفلسه هذيا نتاع l'ordinateur de bord. donc لنا حطينا contact، نزلوا على الفلسه. donc شوفوا كيفاش l'instrumentation. باهي، لهنا كي ننزلوا على هذا قاعد يعمل في l'ordinateur de bord check system تاع contrôle pression de pneus، هاكو ال voyant هذاك. توا عندنا ال brake hold، brake hold واللي هو هوني، واللي هو l'aide au démarrage en côte، bien sûr لازم يكون موجود في كرهبة كيف ما هكا. وهذه التوزيع نتاع القوه، donc هي all wheel drive، عطاك التوزيع تاع القوة كيفاش. هذه كي تمشي يوريهولك اكثر. لهنا عندنا توا différentes fonctions. donc لنا عندنا، شوف كيفاش تصور من غير اسامي لنا. donc لازمك انت تتاقلم مع الكرهبة، elle t'oblige انك تتاقلم معها وتحفظ الوحدين. donc اما ظاهرين ب les symboles تاعهم، لهنا ال musique، لهنا التليفون، fuel low، donc كرهبة فيها essence عطاك التنبيه نتاعك. وكما قاعدين تشوفوا فيها l'écran باهي بالكدا. donc والحاجة اللي عجبتني qualité نتاعو واضحة بالكدا. هنا قال لك drive carefully على تاع ال ESP اللي قلت لك عليها. ونرجعوا زاد هكا، نرجعوا منا، donc نرجعوا هكا نوريكم فازة هذه les paramètres هذيك نتاع l'entretien تاع الكرهبة. لهنا صور لك كاس قهوه، لهنا قاعد يقول لك راهو تشرب كاس قهوه، علاش حسب رايك؟ هذاك نتاع ال contrôle de fatigue. donc هو يحس انك انت بديت تاخذ تعطي في الكياس، يقول لك هاي مالا لازمك تاخذ قهوه. donc هكا عطاك ال driver attention level. وكيفاش يحس يقول قايل؟ كيفاش يعرفني انا تعبت ولا؟ بال volant. donc انت من الاول باش تكون ال volant هاك، بعد باش تسيبك، بعد تسيب يد. donc فما des capteurs، dès que توصل niveau معين يقول لك هاي اشرب لنا كاس قهوه. باهي، هاك عطاك حتى بال level كيفاش انت، قداش انت تعب، عبارة انت قداش انت تعب. لهنا عندنا ال régulateur limiteur de vitesse، وهي l'autonomie، ال average، donc ال average ال consommation وال autonomie قداش بقى لك. لهنا قاعد 0 كيلومتر، كرهبة مترو ما تتحركوش. باهي، ال motorisation اللي فيها caractéristiques techniques نتاعو تنخليهم لكم في الاخر، رغم اللي مش اليوم الحكاية دي نحكيو عليها، انا باش نخلي لك في الاخر. هاك دار الهوندا وعدونا ب un test drive، dès que توفر un test drive باش نخلي لك في الاخر caractéristiques تاع ال motorisation اذا انت intéressé بالكرهبة. باهي، عجنب من هنا contre-porte نلقاو les quatre vitres électriques. حبيت لو كان كلهم auto. auto شنو هي؟ كي يكتب لك auto معناتها à impulsion، donc تنزل في ضربه واحدة يهبط، ضربه واحدة يطلع. rétroviseurs sont rabattables par ce bouton، donc وترجعهم من هنا زاد كان بال bouton هذا، مش بال bouton تاع مفتاح تاع الكرهبة. لهنا عندنا 3 boutons، هما لهنا 6 boutons، 5 boutons سامحوني، 2 boutons فارغين، اكيد راه فما d'autres options في d'autres versions. 3 boutons، واحدة تاع ال malle زاد تنجم تحل ال coffre من هنا، واحدة نتاع الصوت نتاع ال radar arrière، عطاش نوريك تو شوية اخر الكاميرا كيفاش، واحدة نتاع l'ESP باش تعمل له off، donc هو ديما يخدم وانت لهنا تعمل désactivation. عندنا نزيد un rangement، وعندنا بالطبيعة rangement جنب نفسه من تيري. donc كيما قلت لك قبيلة تلهاو بالتالاني نفسه كيما تلهاو بالقدامي، ما قصروش الحق فيها الكرهبة هذيا. كان حبوا زاده موديل مهم برشا، موديل هو اللي خلاهم يتناقشوا بالكدا ويقدموا d'autres versions، sachant que ال modèle هذا خرج en 2017، وعام الجاي ان شاء الله au maximum عام الجاي يخرج راهو الموديل اللي من بعده، خاطر هوندا ما تحطش ما تبطاش برشا، 4 5 سنين وديما جدد، وهذه حاجة باهيه تخلي ديما اللي انت adapté على التكنولوجي الجدد. donc لهنا عندنا deux aérateurs داير بهم un chromage هكايا كيف هكا، محلاهم والله، design عجبني على الاخر. نشوف كيفاش حطوا منه لهنا ال tableau de bord plastique moussé، مو شكل بلاستيك اللي تحسه خايف، شو حتى كي تمسو تحسه كلي مغلف، هو plastique moussé. باهي، كان فما inconvénient في الكرهبة الحقيقه، انا inconvénient واحد ريتو في الكرهبة لحد الان واللي هو l'écran. شنو؟ est-ce que l'écran خايب؟ مش خايب، اما شنو؟ on est en 2021، l'écran بالكبر هذا الحق انا نشوفه ما عادش يمشي، c'est bon c'est bon. هال les écrans هذوما تاع 7 pouces ولا حتى 8 pouces، انا الحقيقة من وجهه نظري ما عادش نشوفهم اعتماديين. او. باهي، صحيح ال fiabilité تاع l'écran قبل الكبر نتاعو، قبل ال design نتاعو، اما c'est bon، تو باش نعمل منافسه قوية باش نغلب انا mes concurrents. راهي برسمي اذا شفت الكرهبة هذيا راهي في امريكا تعيش في منافسه قوية على الاخر، قوية قوية بالقدا. ماذا بيه يزيد option صغيرة باش ال consommateur ما ياخوش اختها، les concurrents تاعها، وياخو هذه. donc انا نتصور و معناتها 90% ال génération اللي بعد هذه l'écran باش يكبر. فيه un bouton على الجنب، ال bouton هذا نتاع ال volume وال audio. باهي، هذه تو l'écran بال anglais، donc home، مالناش ننزلو home. ال réactivité نتاعو acceptable، ماهيش parfaite، acceptable. donc différentes fonctions لنا شنو؟ audio، info. ننزلو بالكابل info، شعطاني؟ trip computer، donc les غادي يعطيو لي لنا clock، wallpaper، donc الوقت وكل. به، نرجعوا home. وين مشيت؟ info، نرجعوا شوي. به، system device information، donc current drive و history of trip، donc trip هذيك قداش انت مشيت، تحسب قد مشيت. نرجعوا home. audio، audio كيما قلت لك قبيله، radio FM وكل فازات وكل. Smartphone connection، donc when safe please confirm that your smartphone is connected to the USB. donc smart فيها ال Android Auto وال Apple CarPlay، اما لازم تكونكتي بال USB اللي نحكيو عليه لنا. phone، phone هذه على ال Bluetooth. donc no phone is paired to the system، would you like to add the phone now؟ donc ما حاجتيش تو، خلينا نكمل نصور كرهبة. Settings، ال paramètres، donc كان على l'anglais نترجم لك. donc clock، الوقت، باش نبدل الوقت، حتى ال format نتاعو، تحكم في برشا حاجات في الوقت برك، وقت قداش من fonction فيه. vehicle، هذه vehicle دار فيها حاجه. donc deflation warning system، driver assist system setup، meter setup، keyless access، خاطر هي keyless الكرهبة، ما تخدمش بالمفتاح وما ما تحلش بالتدوير. door window setup، maintenance info، هذه تاع l'entretien، هذا مهم برشا. donc الزيت هذا يعطاك باش تعمل reset، انت كل ما تعمل vidange تجي لهنا تعمل reset، يعاود يحسب لك من الاول وجديد. donc الكرهبة تذكرك باش تعمل vidange. هنا عندنا من الفوق احمر وازرق، كان قاعدين تشوفوا تاع شنو هذوما؟ حسبك علاش عالي في الاحمر ازرق؟ lumière d'ambiance؟ لا، هذه نتاع ال température تاع climatisation اللي هو intégré لنا. donc نتصور يمكن حتى ال version اللي بعدها يولي climatisation هو نفسه l'écran، comme ça تولي خير برشا. Tel هذيك كيما كنا حكينا قبيله، no phone هذيك نرجعوا. هذا هو بالنسبة ل l'écran. نوريكم ال caméra de recul. تهز على هذه، تحط R، donc عندنا ال caméra de recul، ال qualité نتاعها acceptable مرة اخرى، ماهيش parfaite على الاخر اما acceptable. توريني تو وين هاني قاعد ورايا في كل شيء. باهي، فيها 3 vues. donc لنا عندنا ال vue هذاك، ال vue هذا donc يزيد يكبر لي اكثر، وال vue هذا يزيد يكبر اكثر وقت، حتى النماله اللي تعدى يولي يوريها زاد. donc كي ننزل على هذه على جنب هكا يوريني الكرهبة من برا. لهنا ال luminosité نتاع الكرهبة، ال brightness، donc لنا انا نجم نتحكم، ننزل على plus هكا. Déjà هو au maximum، الحقيقة يشعل بالقدا، جو باهي، معناتها فما حتى مشكله. لازم نقص منها، نقص صيد لمت، هذه تساعد في الليل على عينيك، vraiment دي حاجة باهيه. نكملوا مع ال intérieur، ظهري طولت عليكم في ال intérieur. ال partie القداميه لهنا عندنا deux ports USB، واحد 1 امبير وواحد 1.5 ampère. charge à induction واللي هي حاجة تزادت جديدة في الكرهبة، واللي تحط تليفونك يتشارجا وحده. عندنا deux porte-gobelets كبار الحقيقه، لهنا تنجم حتى كان كاس كبير تتحكم فيها من هنا. وعندنا هنا l'accoudoir الكبير، الحقيقة كبير بالكتير. هذا تو هكا مقدم، انا تو نوخرو هكا، نهزو هكا، تفرج le rangement، نوريه لكم parallèle. وهذه واحدة هذه تقدمها وتوخرها اذا تحب على double rangement. donc rangement مازال غارق الداخل، راه كيفاه هذه غرفة في الداخل. donc هنا عندنا power outlet، donc 12 فولت، يعني وين تشارجي تحب تشارجي لهنا. وفما في d'autres versions فما ال HDMI زاد من باهي. ولهنا هكا مغلفه من داخل، l'insert تاع ال bois كيما من تالي كيما من قدام، قلت لك تلقاه برشا. يعني ال piano black مع ال bois مع ال plastique moussé هذايا، الحقيقة عطاه configuration هايلة على الاخر. باش نحط contact باش نوريكم كيفاش يخدم ال toit ouvrant تاع الكرهبة. donc فيها les toits ouvrants. باهي، قبل ما نوريكم toit ouvrant باش نوريكم فازة عجبتني على الاخر. نزل هنا انا لنا نجم نحط lunettes تاعي، اما فما حاجة اخرى زاده نجم، ما هي destinée familiale، donc تنجم تتأس على صغارك من تالي باش قاعدين يعملوا، تعس عليها من غير ما تقعد تدور وتشتت تركيزك. donc لنا il suffit تطلع هكا باش تولي عندك lunettes، معناتها تولي عندك كير rétroviseur، تغزر لهنا واضحة على الاخر، عجبتني على الاخر، تغزر les passagers اللي قاعدين من تالي الكل، واللي هي كانوا يعملوا فيها قبل يزيدوا rétroviseur صغيرة واحدة هذه باش تشوف التالي. donc هما عملوها فازة ذكية برشا. لهنا باش نوريكم الواحد، donc لهنا il suffit نعمل هكا. يتحل ال toit وفي زادا violon بالطبيعه، تسكر هكا. ال toit il est ouvrant اما ماهوش panoramique، ماهوش على طول الكرهبة. هو ال violon في نفس اللون نتاع الكرهبة، donc اذا سكرته c'est bon، ما عادش تدخلك الشمس، ما عادش تدخلك حتى شيء. باهي، لهنا شوف كيفاش خشينا بالكدا، vraiment خشينا بالرسمي. donc لنا باش نوريكم ال miroir de courtoisie، بالطبيعة فيها lumière منا. وبالنسبة لل conducteur زاد نفس الحكايه، فما زاد ال lumière وال miroir de courtoisie. هكا نكونوا كملنا ال présentation تاعنا تاع اليوم. donc ان شاء الله تكون عجبتك، ان شاء الله تكون عرفت كل ما يخص الكرهبة دي à part ال motorisation. هاني نشوف كيفاش تكنيك شوية اخر بركه. donc ان شاء الله dès que تتوفر en test drive نصوروها ونحكي اكثر على تقنية ال VTEC، motorisation، suspension، comportement routier. ان شاء الله نحكيو على هذوما الكل كي توفر en test drive وجماعه هوندا يوفروا لنا en test drive. ما تنساش كالعادة تعمل abonner la chaîne YouTube و like الفيديو كان عجبك، وتوا نقول لك بسلامه. Auto Passion، la passion notre moteur.